ألف مبروك مقدما على التخرج، وإن شاء الله خير وسلامة والنقلات الزينة يا رب. قصيدة قصيرة عن لسان الحال طالب الدورة الخامسة. قرب وقت التخرج، حضر دموعك ويا احباب قلبك راح تتفارق. ذول اللي عشت وياهم احلى ايام، ما نرتاح كنا حتى نتعارك. دخلنا احنا غرب، دخلنا احنا غرب خويا بدر، دخلنا احنا غرب بس عشنا خوان، حتى بالملابس قمنا نتشارك. اريد وياهم ابقى العمر كله اكون، ويا قلب خلافهم شي طف نارك. اشو ننزل خميس ونختنق حيل، نتخابر ونسأل شن هي اخبارك، نتعاقب ونضحك لان ملتمين، والضابط العاقب هسه يتبارك. نتعاقب ونضحك لان ملتمين، والضابط العاقب هسه يتبارك. اريد الذكريات الخلصت هنا، ويا قلبي للقواطع رجع افكارك، يا قلبي للقواطع رجع افكارك. وشكرا.